أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पैगाम डॉक्टर उमर फ़ारूक कोरकमास की जानिब से आया है। डॉक्टर साहब ख़ुद तशरीफ़ लाने वाले थे, उनका प्रोग्राम था, लेकिन इस वक्त वो सऊदी में हैं, तो कुछ ज़रूरी सियासी उमूर हैं जिसकी वजह से वो तशरीफ़ नहीं ला सके। तो उन्होंने अपना वीडियो की शक्ल में पैगाम भेजा है और हमने उसको कुछ उसके इक़्तिबासात आपके सामने पेश कर रहे हैं। आप सदर रजब तैयब एर्दोग़ान के मुशीर ख़ास हैं डॉक्टर उमर फ़ारूक कोरकमास साहब। अज़्ज़ाइल किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। युसर्रुनी अन उर्सिला रिसालतन इला उलमाइल हिंद ख़ासतन उलमाए देवबंद अल्लज़ीना यअक़िदून नदवतन दुवलिया हौल शेख मोहम्मद सालिम अल क़ासमी रहिमहुल्लाहु तआला। फ़िल वाक़िअ अश-शेख मोहम्मद सालिम अल क़ासमी कान रजुलन अज़ीमन आलिमन कबीरन क़द्दम कसीरन लिल इस्लाम वल मुस्लिमीन। عندما نقرأ كتب علماء شبه القارة الهندية فنتعجب منهم كثيرا بما ليسوا عربا، لأن مؤلفاتهم وكتاباتهم دائما متعلقة بشأن الأمة. هم لا يكتبون فقط لشبه القارة الهندية، إنما يكتبون لكل مسلم في العالم، خاصة الأتراك الذين يقرؤون كتب علماء ديوبند يشعرون كأن علماء ديوبند من تركيا، لأن لديهم ثقافة مشتركة كبيرة جدا منذ العهد القديم. ذات مرة كنت أزور إحدى المدارس الديوبندية في شبه القارة الهندية، سألتهم كيف منهجكم وأين تنبثق مناهجكم الدراسية، فقالوا لي بأن هناك شراكة كاملة وقواسم مشتركة كاملة بين المناهج الدولية العثمانية ومناهج شبه القارة الهندية، خاصة علماء ديوبند. أقول وبكل صراحة إن الشيخ محمد سالم القاسمي بعد أن قرأت عن حياتهم وجدت أنه من بقية السلف الصالح. في الحقيقة كان رجلا ثوريا شارك في النضال القومي والوطني، وكان رجلا كاتبا ماهرا وله مؤلفات قيمة وكتابات مجيدة في الفكر الإسلامي المعاصر، لذلك يستحق أن يسمى من بقية السلف. علاوة على ذلك وجدته استفاد الشيخ محمد أشرف علي تهانوي رحمه الله، الذي لا يحتاج إلى التعارف، هو معروف لديكم بشكل كبير، لذلك أستطيع أن أقول إنه كان فخرا لشبه القارة الهندية وفخرا للأمة الإسلامية على السواء. وكنت أتمنى أن أكون معكم في هذه الندوة العالمية، لكن مع الأسف الشديد لم أستطيع أن أحضر هذه المرة. زرت ديوبند أكثر من مرة في السنوات الماضية، كما زرت بقية المدارس الدينية والإسلامية في شبه القارة الهندية من ندوة العلماء وما إلى ذلك. كلما زرت الهند تعلمت أشياء جديدة وأضفت إلى معلوماتي العلمية والتاريخية والثقافية الأشياء الجديدة، لذلك أرى أن دور علماء الهند ليس فقط لشبه القارة الهندية وإنما لجميع المسلمين في العالم. أتمنى أن تكون هذه الندوة ناجحة 100%، ويكتب لها التوفيق إن شاء الله تعالى، وتتشكل أدبيات معينة حول الشيخ محمد سالم القاسمي رحمه الله، حتى نستفيد ونتعلم عن تجربة هذا الرجل العملاق الذي أفاد المسلمين في شبه القارة الهندية، ونستفيد من ثقافته هناك في تركيا. بارك الله فيكم جميعا، وأتمنى لكم التوفيق في هذه الندوة. جزاكم الله خير الجزاء، وبارك الله فيكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمر فاروق الكوركماز. أنا العبد الذي كسب